بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا غادي نكملوا في نوقفنا الحصة السابقة. الحصة السابقة ضروري ما ندير، يعني في بداية كل حصة غادي ندير دي غابيل باش اللي يلا التحق بالدورة يعرف أنه كاينين دي سيونس قبل. إذا selon le plan de la formation كما كنت قلت غادي نخدموا على 3 بارتي. chaque partie correspond à un niveau. partie الأولانية niveau débutant, partie الثانية niveau intermédiaire و partie الثالثة niveau avancé. باش انك تدوز لا بارتي 2 خاصك ضروري تميتريزي لا بارتي 1. خاصك ضروري تعرف لي نوسيون دو باز. هاد لي نوسيون دو باز هما اللي حطيتهم كما كتشوفوا كوم دي سيونس. لا سيونس الاولانيه اللي عطيت فيها بريزونطاسيون ديال هاد لو بلان و بينت كيفاش ندير الانستالاسيون ديال لاركجيس. من بعد في الحصه الثانيه تكلمت على الاسناد الجغرافي او الجيو ريفيرونسمون. كما سبق وذكرت ان لي تيرم تكنيك غادي يبقاو بالفرنسيه او بالانجليزيه، يعني صعيب علي انني نترجم كاع المفردات بالعربيه. اليوم غادي نخدموا لا سيونس الثالثه اللي هي لا فيكتوريزاسيون. لا فيكتوريزاسيون كما قلت في الحصه الاولى، لا فيكتوريزاسيون هي نفسها لا نيميريزاسيون وهي نفسها لا ديجيتاليزاسيون. 3 تيرم كيتشابهوا، ما كاينش فرق بيناتهم. اشنو غادي نشوفوا في هذه الحصه؟ هذه الحصه هذه غادي نشوفوا كيفاش نرسموا دي بوين، نقط، كيفاش نرسموا دي بولي لاين، وكيفاش نرسموا دي بوليغون. ثلاثه د الحوايج غنشوفوا كيفاش نرسموا نقط، بولي لاين و بوليغون. هاد الفونكسيون ديال لا فيكتوريزاسيون هي سهله وما كتخصهاش واحد المهارات مهمه باش انك تقوم بلا فيكتوريزاسيون. هي فقط رسم فوق خريطه كتكون في الاصل هي على ورق، كنديروا لها الجيو ريفيرونسمون، ومن بعد الجيو ريفيرونسمون كنحاول انني نرسم على هذيك لاكارت، يعني شي حاجه اللي بامكان اي واحد يخدم عليها. ولكن فين كاين التميز في لا فيكتوريزاسيون؟ التميز كاين في واحد الحاجه. لا فيكتوريزاسيون كيخصها بعض المهارات ديال الرسم ديال الديسان، ومن اهم المهارات ديال الديسان هي لا كرياتيفيتي. فاش كندوي على لا كرياتيفيتي كندويو على لي كولور، كندوي على لا ميزون باج، كندوي على الجماليه ديال الرسم ديالي. اذا على بركه الله ندوزو للبراتيك. اذا قبل ما نبداو التطبيق ديال تي بي ديال الفيكتوريزاسيون، كنوصي باش ان اول مرحله قبل ما نبدا واحد الخدمه كندير لها واحد الدوسي، كندير واحد الدوسيي كندير في وسط منه كاع لي فيشي ديالي، باش فاش كنبغي نرجع لشي حاجه كتكون الخدمه ديالي منظمه. وهاد التنظيم هذا راه جزء من الخدمه، راه تقريبا تيشكل واحد، بالنسبه ليا كنقول واحد 50% ديال الخدمه راه هي انه تنظم لي فيشي ديالك. علاش؟ حيت فاش كيتوضروا لك لي فيشي وكتكون هذا مونغوجيستري في جهه وهذا مونغوجيستري في جهه، راه كتلقى مشكل. لهذا اول حاجه كنكريو واحد الدوسيي ديال لو تي بي و كنخدمو من بعد. دونك غادي ندوزو دابا لاركجيز. اول حاجه غادي ندير هي انني غنمشي للكاتالوج، غادي نمشي لفولدر كونيكشن، غادي ندير كليك دروا كونيكت تو فولدر، وغادي ناجوتي الدوسيي ديالي. كوم سا تتكون الخدمه ديالي منظمه. كندير اوكي، كيتزاد عندي هنايا لو دوسيي ديالي، كندير بلس، كنلقى لا كارت ديالي. غادي نخدمو على لا كارت ديال تابسلوحت، تقدروا تخدموا على نامبورط كيل كارت. انا كناخذ اكزامبل وانتم تقدروا تخدموا على يعني المثال اللي بغيتو. غادي نمشيو لهنايا. دونك غادي نبدا باول مرحله هي الجيو ريفيرونسمون.
هذه المرحله الاولانيه اللي كنبدا بها ديما، غادي نسرع فيها واحد شويه باش باش ندوز للديجيتاليزاسيون. دونك غادي نمشي كليك دغوا بروبريتي، اول حاجه كنعرف لو سيستيم دو بروجيكسيون سباسيال ريفيرنس، كنمشي لايديت، غناخد سوا مرشيش سوا نور ماروك. دونك à vous de choisir. بغيتي تخدم بلو سيستيم متريك خد نور ماروك، بغيتي تخدم بالدوغري خد مرشيش. دونك بوغ موا غادي ناخد مرشيش، غادي نخدم بالدوغري، غادي نمشي لهنا مرشيش دوغري، غادي ندير اوكي ابليكي اوكي، وغادي نجليسي لا كارت ديالي في لو بلان دو ترافاي. اوكي غادي نمشي دابا باش نبدا الجيو ريفيرونسمون. دونك كنزومي على لي كوان، كنمشي لاد كونترول بوينت، كنمشي لهنايا. دونك جو كليك دغوا انبوت اكس اند اي، لا كنعتذر تندير الثانيه. دونك تندير انبوت دي ام اس لونجيتود اند لاتيتود، كنجي لهنايا. دونك في لا لونجيتود ما باينش عندي، دونك غادي فوالا كليك دغوا انبوت دي ام اس، غادي نجي لهنايا، غادي ندير 8 15 0، وغنجي لهنايا غادي ندير 31 30 31 30 0. هنايا غادي ندير ويست، وهنا غادي ندير نور. هاد القضيه هادي راه شرحتها في لا فيديو اللي قبل، دونك اللي بغى يرجع يشوف التي بي ديال جو ريفيرونسمون غادي يفهم. دونك غادي ندير اوكي، غنمشي لهنايا. دونك غادي نمشي للدوزيام بوين، غادي نجي لهنا. دونك جو كليك انبوت دي ام اس، غادي نجي لهنايا، غادي ندير 8 0 0 ويست، وغادي نجي لهنايا غادي ندير 31 31 30 31 30 0. دونك ويست نور اوكي. غادي نرجع، غادي نمشي للبوان الثالثه، غادي ناخد هاد لابارتي، هاد البوان هادي فوالا انبوت دي ام اس، وغادي نمشي لهنايا، غادي ندير 8 0 0 ويست، وغادي نجي لهنا عندي 31، هنايا عندي 15، وهنايا عندي 0 نور اوكي. مزيان غادي نمشي ديرنيير بوين. دونك فوالا فاش كنولي كنميتريزي الجو ريفيرونسمون ما كيبقاش ياخد ليا وقت طويل. دونك هنايا كنديرها تاني كليك دروا انبوت دي ام اس، كنجي لهنايا كنلقى 8 15، دونك تيبقى ليا هنايا كندير 0، وهنايا عندي 31، هنايا كنردها 15، وهنايا كندير 0 نور اوكي اي فوالا. دونك دابا عندي الكالاج ديالي مخدوم مزيان. كنجي لهنايا، دونك لا طابل ديال لي بوين ديالي، كندير سيف، كنمشي للدوسيي ديالي. هادشي باش كنأكد على انه خصو يكون عندك دوسيي علاش فين كتخدم، فين كتحط لي فيشي ديالك باش ما كتوضرش من بعد. كتجي لهنايا، دونك تقدر تسميهم كما تنسميوهم ديما، دونك بوين كونترول فوالا. دونك غادي دير انغيستري، سي ان فيشي تكست، اي tu fermes هاد لا فونيتر هادي. من بعد كتجي الجيو ريفيرونسين ريسيفاي، كتجي لهنايا دونك تدير انتربولاسيون، و دونك كتجي لهنايا كدير لو دوسي ديالك. دونك غنجيو لهنايا تي بي فيكتوريزاسيون، نقدروا نرجعوا فوالا كتسيليكسيوني الدوسي ديالك وكدير اد. هنايا كتخلي السميه ديال لا كارت، ليكستونسيون سي اونتيف، خليه اونتيف، تدير سيف فوالا. كتكون عندنا لا كارت ديالنا الي او كور دونغيسترمون. بارفي. اي اخر حاجه كنديرو ابديت جيو ريفيرونسي. فوالا عندي لا كارت دابا بيان جيو ريفيرونسي. Très bien. Donc maintenant غادي ندوزو ديريكتومون لا فيكتوريزاسيون. اول حاجه بالنسبه لا فيكتوريزاسيون، دونك غادي نشوفو كيفاش غادي نكرييو دونك دي روت. غادي نحاولو نرسمو دي بيست، غادي نحاولو نرسمو كور دو ولا ان باسان. في هذا لو كا هذا غادي نسايو اننا نخدمو على كاين هنا واحد الباراج، غادي نحاولو اننا نرسموه، نديرو له لا ديجيتاليزاسيون. دونك سكيفاه ناخدو غير هاد لا بارتي، حيت صعيب علينا ناخدو لا كارت كامله. غادي ناخدو غير واحد لا بارتي،
غادي نابليكيو عليها ومن بعد راه vous pouvez travailler sur n'importe quelle carte حيت c'est le même principe كما تنقول la vectorisation c'est quelque chose du banal. الفرق فين كاين؟ الفرق كاين في la créativité كيفاش تنرسم طريقه باش كنرسم واش تندير لي زيرور واش ماش كنديرش لي زيرور واش كنتبع لي ليميت ديال لا فورماسيون ولا ما كنتبعش لي ليميت واش كندير لاكروشاج واش ما كنديروش هاد الامور هادو هما اللي كيعطيو لا فيكتوريزاسيون كيعطيوها واحد الجماليه اكثر. الوغ دابا انايا كما قلت بغيتي هاد لابارتي هادي انا ما بغيتش ناخد لا كارت كامله تو سامبلومون باش نقطع واحد لا بارتي سور لا كارت نقدر ندير ليكستراكسيون باغ ماسك كندير بحال واحد الريكتونغل كنرسمو على لا كارت ديالي وكنقطع عليه وهذا الشيء اللي غادي نديرو هذه اول مرحله غادي نديرها من بعد غادي نشوفو كيفاش نكرييو لي شيب فايل ديال شاك اوبجي ولا شاك فورماسيون داكوغ ذكرت شيب فايل دونك شيب فايل هو ليكستونسيون اللي كيخدم به لاركجيس او ميم طون كوجيس دونك تيخدموا بهاد ليكستونسيون ديال شيب فايل هما لي فيشيي فيكتور ديال لاركجيس وديال كوجيس. اول حاجه غادي نمشي للكتالوج غادي نمشي للدوسي ديال هادشي باش تنأكد انه يكون عندك دوسيي منظم فيه الامور ديالك كاملين. غادي نجي لهنايا غادي ندير واحد ريفريش غادي يطلع عندي لي بوين كونترول ديالي غادي يطلع عندي لا كارت كي اونتيف اللي جيو ريفيرونسي تيكون عندي المسائل ديالي منظمه. غادي نمشي سور لو دوسيي غادي ندير كليك دروا غادي نمشي لنيو ولا نوفو وغادي نمشي ديريكتومون لشيب فايل غادي نلقى هنايا شيب فايل هنايا غادي نجي غادي نسميه ماسك ماشي ضروري تسميه ماسك هاد القضيه ديما تنقولها ماشي ضروري نسميه ماسك سميه اللي بغيتي ماشي ضروري هذا جوست واحد لو نون اللي تساعدني باش نعقل على لي فيشي ديالي. هنايا غادي نجي غادي نختار ان بوليغون وهنايا عطيوني في لا ديسكريبسيون خصني نعرف لو سيستيم دو بروجيكسيون. هنايا كنجي كندير ايديت وكيطلعوا ليا ميم فونيتر فاش تنبغي نبدا في الجيو ريفيرونسمون. هاد المره ما غاديش نقلب على لو سيستيم دو بروجيكسيون تو سامبلومون غادي نولي كنخدم على ان سيستيم اللي تابع لا كارت. كيفاش غادي نمشي لهاد لا فليش هادي اد كوردينيت سيستيم وغادي ندير امبورت وغادي نمشي ديريكتومون لمون دوسيي تي بي فيكتوريزاسيون و ديريكتومون غادي نمشي لا كارت ديالي سوا جو كليك سور تام سلوت تيف سوا جو كليك سور لي بوين كونترول دونك عندك الاختيار اللي بغيتي ديرو. دونك تندير اد ديريكتومون كيطلع ليا هنايا لو سيستيم مارشيش دوغري دونك جو كليك سور اوكي مانتونون يعني لو بوليغون اللي غادي نقاد il est bien défini كنجي كندير اوكي اي فوالا تيتزاد عندي ان ماسك اللي نقدر دابا نديسينيه باش نقطع لا كارت ديالي. الوغ باش نبدا الديسان ديالي باش نرسم هاد البوليغون هذا عندي هنايا ايديتور هاد ايديتور هادي اللي ما لقاهاش غادي ندير كليك دغوا وغادي اجوتي ايديتور دونك كنجي لإيديتور كندير ستارت اديتين اون فوا كندير ستارت اديتين غادي يطلع ليا شنو هو لو فيشي اللي بغيتي تستعمل. دونك تو سامبلومون غندير ليه ماسك وغادي ندير كونتينيو غادي نجي هنايا لهاد كرييت فيوتشرز ها هي عندي هنايا اللي ما طلعتلوش ها هي كاينه هنا ها هي راه كاينه سور ميم باغ راه كاين ايديتور راه فيها هادو كاملين. دونك غادي نجي لكرييت فيوتشرز انا ديجا عندي طالعه غادي نكليكي سور ماسك وغادي نحدد ليه ريكتونغل ما بغيتش بوليغون بغيت ريكتونغل باش نقطع غادي نزومي جو زوم على هاد لو باراج غادي نحاولوا نستعملوا هاد نخدموا على هاد لابارتي هادي. اذا غادي ندير واحد الكليك هنايا دونك كليك دوزيام كليك اي نورك على شيفت و ناخذ البلاصه اللي بغيت دونك لا ريجيون اللي بغيت انا ناخذ هاد لابارتي هادي فوالا دونك عندي الريكتانغل ديالي. دابا اللي بغيت هو انني نقطع هاد البلاصه هادي سيلون هاد لو ريكتانغل هذا تو سامبلومون غادي نجي اول حاجه غادي نجي لهنايا غادي ندير سيف ايديت غادي ندير ستوب ايديتين غادي نمشي لارك تول بوكس
غادي نجي ل دونك سباسيال اناليز تولز، وغادي نجي لاكستراكسيون. غادي نلقى هنا اكستراكت باي ماسك، دونك غادي نختار اكستراكت باي ماسك. غادي ندير واحد دوبل كليك. غادي نجي لهنايا، قالوا لي انبوت راستر. راستر هي ليماج. غادي نعطيهم لا كارت ديالي، وهنايا غادي نحط الماسك ديالي اللي هو فيشيه شيب فايل فيكتور. غادي نعطيهم ماسك. هنايا غادي نديفيني في الدوسي ديالي اللي هو تي بي فيكتوريزاسيون. غادي نسميها زون اي سيف. اي ابخي غادي ندير اوكي. غادي نتسنى واحد شويه، وغادي يعطيوني هاد لابارتي هادي كي كوبي. دابا ولات عندي هاد لابارتي هادي. تلاحظوا بلي تزاد عندنا الفيشيي زون. سي ان فيشيي راستر، سي اون ايماج. غادي نحيد دابا الماسك، وغادي نحيد هادي، وغادي تبقى ليا غير لابارتي اللي بغيت نخدم عليها. دونك مانتونو نقدر نحيد هاد لاكارت الكبيره، ونحيد الماسك، ونخلي فقط لا زون ديالي اللي هي هادي. دابا نقدروا نديجيتاليزيو سون بروبليم. Alors, pour digitaliser ou bien pour vectoriser, غادي يلزمنا اننا نرسمو pour chaque formation ولا pour chaque objet نديرو ليه يعني ان شيب فايل ديالو. مثلا خصنا واحد لو شيب فايل نديرو فيه باراج، خصنا واحد شيب فايل نديرو فيه لي روت، خصنا واحد شيب فايل نديرو فيه لا فيجيتاسيون، خصنا واحد شيب فايل غادي نديرو فيه لي بيست. دونك تلاحظوا هنا لي بيست. دونك غادي ناخدو مثلا هادو. دونك عندنا باراج، فيجيتاسيون، بيست، روت، 4 ديال لي شيب فايل. غادي نجي للكاتالوج. ديما سور مون دوسيي كندير يعني باردون كندير كليك دغوا، وكنجي لنيو، وتنمشي لشيب فايل، وكنجي لهنايا. بيان سور الا كنت غادي نرسم واحد لا سورفاس كي فيرمي راه كندير بوليغون. كنت غادي نرسم واحد الخط لي كونتينيو كندير بولي لاين. كنت غادي نرسم دي بوين راه كندير دي بوين. دونك غادي نجي لهنايا. اول حاجه غادي نبدا بوليغون، وغادي نسميه باراج. غادي نجي لهنايا، وغادي نعطيه مرشيش دوغري. اوكي اوكي. ها هو تزاد عندي هنايا باراج. غادي نجي لإديتور، ستارت إديتين، باراج. دونك غادي ندير دابا بوليغون. قبيله درنا ريكتانغل، دابا غادي نديرو بوليغون، وغادي نبداو لو ديسان ديالنا.